إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أجو رب العزة والجلال ربي وانفد دلقو ربي سبحانه وتعالى إلمنا ما خنا أومي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جي أنا جني في إنسي ونين أوميف أكن جبرني في جي إذا ربي سبحانه وتعالى يعبدون إساف صلاة إساف صومنون إساف سجودون ربي في سجوده دوباران تنا قبتي غرتي فرنة فدنة دفنة هيكان غرتي مالي في الدماتي مالي في الدمات هيكان غرتي جارسا جارتي غمّا الدمات ديرو مالي ركون إنجين جرتو مال قتيانو هيكان غرتي شريانا يمتخا كمي قدير تتين يبرو قبتو أكادا غرتي اتهيخن طلاق السنة في طلاق البدع وان جامع طلاق غرتي شريانا يمت خم طلاق نغرتي هيكان شريان تين يدور كتي خم دوبردين تكيو غرتي array kamti arruma gartee ni haa godhani akka warri keenya dur godhu ka amma gartee irraa hiikee waytuma san intala teenya nu hiiki jaanii ka biraatii ni haa godhan jirtii dubbiin san taatii hal yajuuzu haadaa nikaan san ni jira waan jedhu jechuu دوبا أجايبا ربي سبحانه وتعالى المنا ما خنا أومي أحكام يهدو شريعة خيسة تقرتين رادوبت رب العزة والجلال أنبياء إرقي أنبياء إساتنا كدب بلت gorsa ummata waahima ummata kana waa adda baasaaf qacoollotti waa adda baasaaf ahkaamaas toohidarraa ahkaama shariyaarraa ahkaama akkaataa bulchiinsaarraa adda baasaaf toohidarraayis adda baasaaf seenaa warra dabartee kana warra ummata dabreetis akkaataa itti fixuu ture waan isaan godhuu turan warratti amanuu dide warra gartee rabbi kafre akkam akka godhees itti hima barsiisa idan duuba yaa ikhwaani mee maaliif hiikaan tummaa heddummaatti wal zallamuuntu wal miidhuuntu maali rakkoon isii cinqiin isii bu'urri eeysarraa dhufe
كثر الطلاق اليوم حينما فقدنا زوجا يرائي الذمام. هي كان دماتي ولي غني دماتي ويتغرتي جارسا سلا نغيان چنچلا غرتي منا هوغانا منا إساق أبي ديموني دبمي تدو بردي استدوف نابيخ أبسي هوغانا منا ساخن أن ديمو دبي ديموني دبي حينما فقدنا الأخلاق حال بريدا دان طبيعة بريد دودان ديموني دبي فشل نفشل أبيت أنمني ندبت هم نساتي قلتات مالي فنا وني نغرتي موتنون نقبو انجرتو برنون نقبو انجرو برنوت الدنيا انقبو خاخران قبو فودا جان نميو فودا جان اتسين اني مالي بو فودا يتني ووغا فودا مي أبو فودا يتني سقرر جادوبا مالي ري امبيخ اتسين امبيخ وكادا تديمون امبيخ orientation inni fudhate tokko hin jiru orientation inni fudhate hin jiru orientation diin irraa osoo fudhate rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkami bulchuu ture osoo fudhate lakana hasan isinis wala inninis idan bilchinni hin jiru hubannoon takka wal hubachuun hin jiru زوجا ينال زوجته اليوم جارس غرتي جارتيسا ورقافته ورخنني في قمتشودان ميلان فيأخذها من بيت أبيها منا بايسيتي فودي عزيزة كريمة انت لجبدو تمتو خبجمتو داهكة تخفلت مسرورة الوجه تفوليسي قمد مناباس أني مو ناقر تامر أنما جايباتي أخلاق نخياس بريدادا أني نمن تقو مندوبة جنجنا مندوبات إذا من نكس من تقرتي جبايف قد أني مو وي أركم أفتيسان أني أخلاق بريدان كبا ورخي نخيسان واقاري وما إلى ذلك أف ميشار أفاني ساندن ديسو أفاني ساندن ديسو متيو تنفوده ورسانيتي تخبجا قبتو تأدب قبتو تناموس قبتو تخفلت تقمتشو قبتو فوده جيسي ويردها باتجا في أمتو قبودا في أيام قليلة حزينة باكية مطلقة تبوش تياد دويت ورساني ديبس تايخ كم تيجو تبوچو تيادويتو تهيرارتو تچنكتي هرار جايباتين غوتمتي فودي ورساني ديبس سنغوبان تهيكم تهيخيچو نغوب ديسي وجو غوبچون دندوجي خوني جارس اخلاقا قمني جارس واي بولچي سامبرتين جارس منتي جارتي كتبول شرمبرتين وهكذا أكنا فشليقل إذن خوني رسول الله صلوات ربي السلام عليه الرادو بتيلا فخاي مناجمنتي أكادا تقرتي جارسي جارتين ديمو سرقاي إرقمان ربي سرقاي حديثانيس قرآن سرق ترادو بت حديث سرق ترادو بت إذن دوبا كسر الطلاق اليوم هيكا وني الدماتف حينما استخف الأزواج ويتقرتي جارسي ويتقرتي حق جارتي لافس واجب يسرجر ويتلافس واجبني يسرجر بر بيخان نزر واجب يسرجر هل يعرف قنا تجارتي قنا تدفنا بيخ أما ما تهيان إيقل يجوم ملا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا إذن لا لدوب حقا قرتي إسيه قجرا حقني إسيني إيقما
isino akasani aydi sanite do gababdut qabxi raaduttu hima itigasenu qaysaba undandenyu tanaf istakhaffaz azwaj dhiirowwan keenya waytalaafisan haqa gartee jaartiin irraa qabdu خاني beekuu خان beekuu laafisa وديوا الأمانة أمانان بليسن والمسؤوليات تقافة مسانين بليسن تقافة مواميقات ودياء الحقوق الزوجات حق جارتي بليسوا حق الماني بليسوا وهكذا كسر الطلاق اليوم هيكا وني الدماتيف حينما فقدنا زوجا يغفر الذلة جارسي قرتي إيفما جارتي قول ندمم تكا تكا تقرتي كبوليس أجل ديم تنا كرنا غوتي نبالليست لما كخيدي دي جارتين تي أتي نبالليست جارسا قرتي إيفما قول سنتو الدماتين سا خقرتي يو إسي وان تكا غوتي علاقان سيغي بون أولي خفنا قوتو فنجرو سيغي أن سيغي تمان هفور أفرق يون أن سيغي سندلقين تنا قرتي تقرتي الدمات يستر العورة أورا جارتيسا واني سيمبل ليستيرن كنف هنديف نف حينما فقدنا زوجا يخاف الله جارسا قرتي ربي صداتو خواج أفرا قرتي وان سلاحا قيس الرجل نقون خنويت يد ماتي سير ربي انتيسو اكا ربي نيكو دوبرتيو تنقبتي ساني تديرا يوتات طلاقني وني يد ماتيف حينما فقدنا ويتدمني السالحات القانتات الحافظات للغيب دوبرتينا موسى قبتو تا أخلاق بريدا قبتو تا أدب قبتو تا أفانين ديرني سنتو دبمي سنتو دبمي تناف طلاقني الدماتي إن اللين تنقيا أنفوني إسي اللين كنقيا نيرم حينما فقدنا لا ويتدمني الصالحات امرأة صالحة دوبرتي صالحة رازيان دبمت تافان ديرتو مالي سيقولي تيو جارسي قم أليف جين إسي ياتفتو يو إني قمنا ديم جين قمس ديمتو تانا تجيرتو توادا كيان القانتات الحافظات للغيب قانتات تا سقرتي أجج ربي قوتو ويتا أجج ربي قوتي أجج جارساني قوتي حافظات للغيب ويتجارسي ديمي أدبك أبتي نتيس هوري جارساني تيستي قام يسيلي نتيستي سيقلتي دبينتون إيقا خنات دبامي ويتخون دبامي دبرتين كنا ويتدبامتي مالجي رسول صلوات ربي السلام عليه الدنيا متاجي وخير متاع الدنيا امرأة صالحة الدنيا متاع دنيانتن قنني وخير متاع الدنيا الرجال تنقرتك قنني دنيا امرأة صالحة دبرتي رازية داجي أمني دبرتي رازية أركتي فرمي دنيا في آخرت متاني نو نجيان بو بيغل قالوا قمتشو بو منا قمتشو با إذن دوبا حينما أصبحت المرأة ويتقر تتلاقني ونيت دماتيف حينما أصبحت المرأة دبرتي ويدتاتو طليقة اللسان الربا ديرت أفاين أدبان قبتو جارسا أفقرتي أدبان قبتو فرا جارساتي أدبان قبتو خبجان قبدوف أفان ديرتي أدبني سيبران جيرو تقرتي وري أكا جايبات شرورو مال جتنا كنا كقبني دير خيسا إسي قف خابان تكا كنا دنتوكين
yoo jaarsi fuudhee taayigaanurraa maal isaati gattaa'inurraa na dha'uuf akkana yettaasa sidiisi abbaan kiyyaaf warri keenyaa utakkaa kennantuu hineettiin akkuma warra isaanii baxraanummaa san jaarsa biratti illee baxraanuu feeti tana rakkoon baxraanummaa mana isaanii san akkasumatti itti fufti jaarsa bira gidee dhuftees akhlaaqni siin jijjiiramu xabiyaan siin jijjiiramu akka malee guddisan akka malee guddisan tanaafuu akkuma obboleeyyan sii khadhiiraa kabaltu sanitti jaarsallee kabaluu feeti yoo abbaan isii tuqan dachii garagalcha dardara keeysaa isii jira katana fuudhe akkam gaa akkam تقولوا جرتيمي إذن دوبا وهذا أكبر مصيبة بلا جايبات ونت ألاقي دميسا وانا كناتي تاكجي كسر الطلاق اليوم هيكا ونت دماتيف حينما تدخل الآباء والأمهات هذا في أبان جار سيارتي جدو يتسينا في شؤون الأزواج والزوجات واي جارسا واي جارتي وين تلساني جدو سينو يو إني قرتي إسان دبسين جارس خينو دبسو جارس كنام بينو ويلينو تنرقو خنم بيغو خنا يلا كمي تيسا أو في قامة ولي دوسين بنمت أما هذا انتلاس سينا ست أما أبا انتلاس سينا أما هذا قرباس سينا أما ها أبا قرباس سينا خلاص قا بكتنتي قابتي تيمنا دوبرتي دنيت هذا في أبانكي بلتي تيغيس سينون دندين يوم سينون دندين قافني إسان سينو دندين قاف جارسي غيس أخرانا قاسي جفك قاسيتم خكمالي سيقول خين سلان سخرانا فرشو فايدان قمني يوته جدو سيناني انتلتين ينوخن نوي خيچو دندن لأنه سخرانا مچاوا فايدان قم هنسلات انتلتم يجوز التدخل سينو دندن هذا في أبان لأنه سخرانا فرشودك خنسلان انت لا مال فايدة قب خوني أمري ربيتون قدو أمري قرتي جارتي قدا حق ربيتون ايني حق جارتي ايقا اچل فقاي يوم مو جارسي أدب قبات نمد لغتي قلو خسلات خناموس قب خاقا يسي ايقو يوتات بلتي يسي دي قدف هات انتلاتيس أبان انتلاتيس سينون دندين أمري اينيو قوتري يو إسان خنا جلادم خنا خكنا خنا ندبب خنا خمار يو جان لا يجوز نهيخ يجوني شروفكا جنة أنا قرتو نهيخ يو يتن شروفكا جنة أنا قرتو ما دام جارسخي حقا خي ايقو جرا ني سلاتا ني دلقا حقني خيني ايقما وانچو فسيقو جرا آتي هي كايسا غافنان أيون تي جلادي مويته أمرين أيو تيتي فرطة من قبدو حقوق الوالدين نتاتي انتاتو حقني أتي قرتي نمني أتي جلان جنة سينتو أما جارس خيتي أيو تيتي في أبا خيتي مت فتنبهوا لهذا دوبرتين دبيتنا قد انتلي دوبرتي يدو كسارو جرا دوبرتي يدو غاقا أما قرتي بدبتة جرا إذن دبيتنا خيس سينون دندو فليعلم أكمل سينون دنديني قاف انتلتي ساني إسان برجرتو انتلتي ساني إسان جلان جنة سنتي ميلاد أبا جلان سنتي قاف جارسا هيرم تيو إنو جلان جنة سنتي جارسا جلان أكمل سنتي جارسا جلان جنة أكت سنتو سيمنا دقي رواية أبراني حديث سيئة رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه مالجي انتلو غرتي حاجة رسول الله رفت صلوات ربي السلام عليه حاجة باسه أبولي جارسا قبدا اينين قب
أكمل تجاجل إيسا تجاجلون والله يا رسول الله وان إن دوس نقول أتندن دين اللي في الراتديس إسين جنان إنما هو زوجك جارسخي إنما هو زوجك سيغلي إنما هو نارك وجنتك جين جارسخي يقول إنما هو نارك وجنتك إبدا خيت اللي جنة خيت جارسخي يوكا جلتف جنة يو تجلت إبدا جين رسول صلى الله عليه وسلم هنجنمو إيه صوبا سادين إبدا سنتا صوبا سادين جنة سنتا إذن حقني جارسا خطر ما دام جارسي خياكا خيك ما دام جارسي خي دلغتي صلاتي عبادة يو أتي آيون تي جلاديم سنجتشون جلاديم نهيغ يجتشون إيه إسين حاسيغو جلاديم جاني أتي جلاديم تي نهيغ يتن على طول شرفكا جنة نغرتو وهذا حديث صحيح شرفكا جنة نغرتو إيس ولا كلا غرتي إسان سي كتبن تايسان سي بريسن تايسان دولني جلاديم سنجان شفتي لا فائدة فيه قابدو نما أكاسيتي منفيتو قابي كجولت جبيس تناف كسر الطلاق هيكا وني دماتف اليوم رنتنا إنما تدخل الآباء والأمهات أبا في هاتي خيس سينو دقي أتلين كديرا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وانجي هذا قرتي غربا أبا غربا جاكسي أتلين جارسي جاكسي مال جاكستا أبان كي خيو سنجي نيخت أيون تي خيو سنجي نيخت ولكن تمي أيون تي مال رد أبتي خيتي أيون تي جارتي تي تسلات تيبادا قبط تنقيان المانسي قدفتو تاتي جالتو تاقا خيئيتو تاقا ربيئيتو تاقا خيئيتو تدول قرأتي سلال أيون تي هنافا في خيوئتي لا إنيختو أكاسك جولتي تاتي إختو جارتي تي تافان ديرتو تنما ربستو تورا غيسان قرتي شنجي ماري خكا غيتي خلاص نما مالي الربان أخلاق بدا إبادان كم سيغلي حدويتو قرتي الربسي قلقفتو تنتا أيون تي خيوئتي نيخت أي مالي ركون خنا جارتين تجلا دي ميلال تايچو مال دابتي ايون تايخي سنجت مال دابتت اخلاقسي ادب دبويسي ناموس دبويسي عباده قباچو دبويسي إر دابتت سنجت هنا فهمتي إر غدا هاتي غربا هنا فار كاغب هذا غربا تلين غرس جلو قابدوتن قال لك زين ابا غربا لك اسمتوف غربا غرتي توكو إمام أحمد الدفي إمام أحمد بن حنبل الدفي وانجين يا إمام أبانك يا هي خنانجا جارتي دي جناني هني خنجين هاي عبد الله بن عمر كنو عمر بن الخطاب هي خجيني نمني خنجين أبانك كا عمر بن الخطاب يجين لا إمام أحمد فقيه غرتي إنك أبو العلم عالم أجايبه أبان كأبا عمر بن الخطاب يجين كأبا عمر بن الخطاب إذن ورقرتي بولتي إلمان كيساني خيسا سنتني أدبت النيستان قربا ساني قوتك تنرائيغن تاني تنغن هي دلان قرتي تربا ماريدا سغلي دو هذا دوبا جيسا دبا هذا دوبا جيسا بو مليني عجيسو قربا خيسان تكت هيروم تغنتني سيغلي أبليس خيسا خاتيانا غورينا تنايخ يعني نيخ تنفور تناسي مارد هيخ كيسافو أبليين غربا في هاتي غربا وري الدنيا خف غديسان وري غرتي هيكا برسنتي دميس جرغان هذا غرباتي في أبليين غربا خدوبرا فو وري الدنيا خف غد وري لفبليس هي أتي أبليتي أتي جارتي في التخا أتي ماري في التخا يا بوديسا والتا لك يا بود بيتا نرى on radis نتي بارو بليان كيتي جارتي بارو غورو فيدا نتي إيسانو فيد
dhuga way kalimatu haqqin urida bihi albaatil dhuga silaa kalimaan tee haqa faate yaa boleetti gurbaa jechi kee silaa haqa walaakin immoo kalimatu haqqin urida bihi albaatil dharatti feete immoo miciyyoo kana siit xamate jaartii obboleessa keetii kana siit xamate isintu haf godhe amma dubartiin hedduun akkana boochi rakkoo dubartii gariillee himu jirraa baramnuti rakkoo gartee dubartiin gariin teessee boochu obboleeyyan dhalaa kajaarsaa xiiqisii godhanii keessiin jaarsa jaalattu addaan fageessuu fedhan addaan diiguu fedhan aboo rabbi sodaadhu ati taneerumini jaartii obboleessa keetii kana qub tokko dhaabdu atillee jazaa kee wallaahi fagootti miti hogguusan harkatta dhufeetuma adhaawaan tokko si fuudhee obboleeyyan dubraa 3-4 qabu kasrifanii situman bira si geessa rabbiin taaya daba godhu naamusa goradhu akhlaaqa bareedaa qabaadhu intalti tun intala namaati dhuftee obboleessa kee jala jirti jaartii obboleessa keetiit kabaji yoo obboleessi kee jaalate jaaladhu atillee waliin maali ati adaa'ummaan maali atilleen boru ganama heerumtee baata gana ganda namaa dheeyte gana gudiinsi buuti immoo aljazaa'u min jinsi amal galata kee argachuuf teessa yoo adaban godhatin galata kee sirrumatti argatta fagootti miti jechuun dur ni turtiyetti oromoon taammaa immoo ammoo nama dhaqqabdi dubbii ajaa'ibaati khatarun adiim idan duuba gartee warri jidduu seentan warri waan akkanaa oowwa gallakkiftan dhaaba dhiisa إذن الطلاق عباد الله يا قبروت ربي هي كانت مصيبة عظيمة مصيبة قدو والله مي كانت مصيبة دبرتي ويتجارسي سيغي ويتجاون نرفت ايقا سين الليل يويسي وانتا كيت سيغي ومجان أما أسقا ولد ديبيني رجاتو جي أما أستقو ولد تراني سيغي ومجان باتي لما سديبوت هي كمان صداتشيس أبو يونان سنيخ أبو أتي تيا خفنا قوتي يونا نيخيتو من قبناين سيخيتو أرقفتيس قوا هي كمان صداتشيساون واتكم بيهو أخي هي كامات تبت ديبتي دوبا شيخ كرتين الرافت ماري ميغا مي خيسن نولالا مال كيسا سيلال لمي مال كيسا سيلال لفت الرأي تم قوتي هنگا جار سبراي رمتون دات هيا يو كس جاني سيلاني جالة تيسي يو تك جار سبراي رمتلي مغانا دقلتي يو أتكس سني تات رمت سيقالو جرتيمي جرجرة غرتي هي كادك أبدون كنا دابي تلين إذن فيا من يريد الطلاق يا نما غرتي هي كجرجر يا نما هي كوفر اصبر أبسي فإن الصبر جميل أبسنتون الدوغاري لا أبسي هي كاتنا شيطان أفر شيطان دلقا سابيتات حديث رواية مسلم الرد جابر بن عبد الله وديسي وانجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن إبليس كن يدو عرشه عرشي ساكايته على الماء عرشي سري غرتي بشان قباقبه سرين إبليس بحر قباتيس ثم يبعث سراياه ورانا يساير غتشي قبا تيما قابو أتيقمس ديم أتيقمنا بوبي ورانا ساير جي ورانا ساكي زيدو في مال دلي ديان أنا كانتين قسلام ولين دوي إيغا والغنغن أتيو أني نملا مولد ديري والتماني بكا والشفقاني والرفسن ومان دلين أتيو قسلام ولين فتي إيغا غنغن ومان دلين أتيو نمانا كيسا ولين أودنين قد ومان دلين أتيو نما والفوتيس ومان دلين أتيو جارسا جارتين الرا واللولشيس هنگا والهيكات والهيخاني الدديمن أنت سيبو سيد لغجان فوريت غرتي بداسا غرتي كوفيا غرتي تاجا غرتي بداسا دب رغودا مالف لأنه بديع چرا رفتو بيخ حلاقة چرا رفو بيخ حلاقة چرا ديمو بيخ هكذا تنافو
warri gartee hiika sini nayiq etti sinis anfirraa nayiq yoo xiqqoo ololan nayiqtu malee deebitee anumaan nayiqtu malee jeeni akkasin nayiq aboo yaa obboleeyso warri waan akkanaa anumaan nayiqtu malee jeeni atilleen dhaabbadhu nayiq jechuutan dhiisi takkasii tanu cinqite takkasii ta'oo wagan lakkiftu tagartee nayiqtu malee tun xabiyaa san dhiisi yoo akhlaaqa akkasii qabaattee xabiyaa akkasii yoo qabaattee dhaabi waan hiikaa fi xalaaqni waan taphatanii miti nayiqtu malee barni jaalatti barni kijibdii bar nayiqtu malee ittiin fuudhee dhaqqabaan inilleen maaltu isaan gee nayiqtu malee naan hiikuma dhaqqabeenii khalaas amma isiin achirraa rifatti maali wayan tabaafin nayiqtu malee jeeni anumaan nayiqtu malee jeeni subhaanallah idan duuba gartee amma warra gartee silaa'u nayiqtu maleen dhuftee akkatti hiiktu sitti himna gaaboo eega hiikuun keen oolamin akkatti hiiktu sitti himna akkumaa garteetti hiiktu qabxiin duraa akkamitti hiikte hiikaan shari'aatun tan akkadaatti hiiktu sitti himna firraa irra sii baanaa caqasi qajoollotti silaa'uu hiikuun dhiiftuumi wayitasiisi jinkitee akkadaatti dhaqqabduun sitti himna gaa akkadaatti hiiktu maal jee rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuhan nabiyyu yaa ergamaa kiyya إذا طلقتم النساء دبرتي ويتيختن فطلقوهن لعدتهن عدة إسيغا يرو تيختو إيغ طلاق البدع في طلاق السنة جر طلاق الشريعة في طلاق الشريعة يمتى في خدور كتاجر هيغون كينو لمومي أيكا تيختوغا هيغون نجرا ورا تكو جرا دوبا كرتي ورا تقولي مثلا بكرة هذا ولا ياددو مبيخون خراو دون ديمونا غافتو غافتنا ياددو تاي جارتي نيخ يتيدي لكي سنيخو يون سيخي سيخلي أرشي ربي نسو صوتي ملايكان رفتي انجيني نانجي هايا الرمائن فيت سيخلي هاي أرشي سو صوت انجرتو أبا ملايكان رفتو سنجرتو قاي غدانتا فوليختني sigale dubbiin akkasiin jirtu immoo ati immoo jerjertee wayitasiin nayiqisiin jette niiqin jeetiin akkasitti gorsee biraa deeme tanaafuu arshiin rabbiin sossootii hiikaa xalaaqa yoo jaarsi jaartiif arshiin rabbiin sossooti malaayikaan ni rifatti malaayikaan nama abaarti hin dhageenye isin dubbitan sigale isin dubbitan hin dhageenye bara hadiisa barga hadiisa hedduu jira hadiisa oromoodhaa kagartee fatul wadaa'ii keessaa odeysan kaajaa'ibaa ka munkaraa ka da'iifaa hedduu jira kasayyaallee kanuma qabdu kunamma da'iifaa kana qabaddu kunamma da'iifa firraa eegi arshii rabbii sossohaa maleek yoo gartee jaarsi jaartii arshii rabbii sossohaa maleekaan gartee nama abaartii maleekaan ni rifattii of kun cuftii baaxilaan jiru maal jee rabbiin يا أيها النبي جن يا إرجماخي إذا طلقتم النساء دبرتي ويتيختن لا هي خون دور كان جن ويتدبرتي يختن هي فطلقوهن لعدتهن عدة إسيء غاي خاجي سلام ما يكان دور كاتاته دبرتي خون انتو جاء سلا ربي سبحانه وتعالى هايا آية برارة تومالجي الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان الطلاق مرتان هي كانوا قلما فكينيا جار سيارتي دا سيخ جان أوغا رجعتو أكمل تيتي ونجي سيدي فد جان ندي فد باتي جا وجتاني دماس طلاق لمدا وسيخ جان خفنا قوتي طلاق نميك لما خوتي تقوى فهمي الطلاق مرتان أما رجعت جدي فتتكوا فيف الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف تراغني غلما يخانغي ان قبچو يخانغي والغلكيسو جي ربين يو نغي ان قبت نغي ان قبدو يو والغلكيفتا والغلكيسا صدفا يخنان حتى تنكي زوجا غيره جار سفرايرم تولنتو يو سايمني غرتي صدفا رافتي سايمني او جارتي دي يدنا خوتو غامي نخا غردوتي حلقن تو كوتي دي امي غريسو ايغس بول ناي يو جيو تادي
انتوصل خربي سما قرتي رأيته وبسوجي الرسول صلوات ربي السلام عليه وهذا لا يجوز لا يجوز الطلاق مرتان طلاقني قرتي قلما فإمساك بمعروف على قارين قبتشو أو تسريع بإحسان أما نجيان الدبو وأما رواية أبو داود رت رسول صلوات ربي السلام عليه قاف تكو حفصة بنت عمر هي خيجر وانجي يعني طلق النبي صلى الله عليه وسلم حفصة هي جبريل دفه قبوه جبريل دفه حفصان جارتي تيتا جنتاتي ديفت بجين رجعت جي ديفت تنافو يخون نجر سيقالي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه يقول دمن وليخن نجيانا وليخن يد ديمن أبا فد هيوته شيخته عالمته مالته نميخ نمني ولد بيقول نميخ هاي أهو شيخ نكبي جارتيه عالم نكبي جارتيه هو نجامان جرو خنو يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن عد مسيئة أدب كذا تيخ تنقبا أدب سنئة سيقولي ولدبدن وليكون مجرائيتو إذن فطلقوهن لعدتهن أنتن الاستقبال العدة ما جاتشوسن طلاق السنة في طلاق البداجر جارتي تي إسي غرتي هيدي قبضيني خن كوني دوركا إيغا يسين ديكتة اتدامتة دي سنيخت إيغا يسين ديكتة إيه خلاص إذا يسين تارتة إيخت طلاق سنبال جاني طلاق السنة تقوج رماس خوري خين يديدو طلاق خمي بيتو ندى وليدي جارتي غرق abdiiti amma hunde mu غرق جارتي غرق abduni خين جاني أبو خنيلين غادي سغرتي جرا خينياتي كبدوغا حديث غرتي فتول وداي كيساو ديفم خوني منكر غرتي ديف عجائبات جارتي غراق عبدوني خني ايسا في الدنسا هيغا جارتي غراق عبدوني خنوي ابوني خن جارتي يو غراق بات غرايو غبات طارته ويتزين ديكت خطيني دام ني خدن ديس لمن كن طلاق السنه جام طلاق السنه جام اموغا جارتي الفقر عقبت إسي أما دوديم تفا أما يختي صلاتك زي ولدي بتتي يوغرتي إسي سجلا دلتي نخان كي كمتا اتقدم نسن سن اتقدم حما أجايبا إسي نتمنا ديري غرتي فورمولا إسي نيمنا إنجر دبي سن اتقدم نقدتي سيما قنات تلوف نسن دوبا طلاق السنة في طلاق البدانة الدسيباتي طلاق السنة خمي طلاق غرتي ايغا يسين هيدي رادي كتبوده يختو طارة تبوده يختو طلاق السنن طلاق شريان ايامتي خغيزي يسين الفق قبض غرتي يختو لمن كان قبل طلاق غرتي شريان ايامتي جو كوني دوبا غرتي اكوما غرتي حديث سياد دفتي رسول صلى الله عليه وسلم عليه مالجي عبد الله بن عمر جارتي ودو هيدي قبضودي تيخ هيغناني أكنا كنتي المخية عمر عبد الله بن عمر عبد الله المخية جارتي ساودو ديني تجرو تيخي يا رسول الله إناني ديم ديفدو جين مره جين فليراجع ديفتو آية جين ديفدو جين ديفتي إيغا يسين تهارت بودا لكأتي هيدين برات تدوفي إيغا تهارت بودا أيهو جاء الرسول صلى الله عليه وسلم عليه وهذه رواية البخاري رواية بخاري حديث سيئات مره جين ثم ليراجعها عادفته ثم ليطلقها طاهرة أو حاملة إسي طهارة قبدو أما إسي قرتي الفقر قبدو هاي خوجين طلاقني شريان دور كتير غم خل طلاق البدع جانين طلاق خالف الكتاب والسنة يجو طلاق السنة نمو طلاق وافق الكتاب والسنة طلاق شريان يمت لما يسني كبدو طلاقني بدان طلاق خمي طلاق غرتي هيدي ندو تجرو هيخو طلاق غرتي جايزين طارت بودا وجرفه هيخو وهذا ممنوع ديرتي قدانا أكا غرتي ومن خينيا ولالان أرما جارتي نويخ يانيني غوستي تدفته دورا كسغرون ينا غري ورغينيا كسغر أرما غرتي غوستي دفته غربادا نويخ انترتين يما نويخ يانين غربان كيزي أما يخي
انت لديسني سنيك ويتجين اتشمك بلا في دنيا وقمسني خاقنا وهذا النكاح باطل نكاح سن باطل نكاح كسي باطل إيرو تيما برانجيا نكاح كسي باطل نكاح ميري دوبرتين تكا ويتهي كمتي أماس نكاح نمنا نمي سيزن انجيرو مجانو دو جالتو غوستي باتي هيختوما ليوغان سنديفنو هيخنون تلدين يوجان نكاح سنينيكم أينو تيما ديرو تناس نكاح سنينيكم نكاح نمنان أدو إني جالسي كبو أدو إسينيس جالسا كبدو نكاح نمنان إيسي سنسن إنيكمو تاك نكاح غرتي إسان يو إني جبه غرتي غوستي هيخ يعني نهيخ ويتو مسن نكاح غرون انتو مالجي رسول الإسلامي ربي سبحانه وتعالى قرآن غير سورة البقرة مالجي والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء دوبرتيني كمتي طهارة سديا ايغتو هيدي سديا ايغتو طهارة سديا ايغتي طهارة سدي ديني تدوفي طهارتي اماس باديدان ديني تدوفي طهارتي باديدان ديني تدوفي طهارتي ايغا إدا سدين سفيدة بودا خفيت هيرمو دنديسي يومو تاتيخ تتون تامد أفرتمي شني ولي تديني رادا باتيو تاتيو باتي سدي تيسي باتي سدي بودي رمتي يومو تاتي فوتتون جولتي كشو تاتيو فكينيا أكنا سيبا تاما كود أفري تديني تندفين يو تاتيو تنلين يو غرتي خي خطاتي باتي سدي بودا يرمتي باتي سدي بود هايا تلاقني دوبا شريانا يمتي طلاق غرتي اودو ديني تنجر ديني غرتي ايغا طارت بود يخاوي وغزي الفقبدو سن طلاق السنة طلاق البدان اودو ديني تجرو هي ديني تجرو يكون طلاق البدا لا يجوز ولكن علماء الرول لبد طلاق غرتي جارسيو ديني اودو تجرو يو جارتيخ اودو ديني سجرو جارسيو هيخي طلاق نخو نبو ومنبو هذا خلاف بين العلماء خلاف قدّا ورغرتك ابن تيمية في ابن قيم الجوزي في أسيمين يهدو طلاق نغرتي إيغا يبرتي ديني غرتي تجيرو جارسيو يخي طلاق نبوجان إلي العلماء رغدا نمس وان جان نبوة ومنه إمام البخاري تراتك طلاق نبوة ورجي مالف عبد الله بن عمر سيرة زابمتي اين رت زابمتي جي تنافوت طلاق غرتي إيغا أودو تجيرو odoo dhiini jiru namni tokko jaartii yoo hiike xalaaqni hiikaan irraa bu'a quba qabaadhu immoo khilaafa qabdi masalaa raajiha sheekh Muhammad Walloon tarjiha godhee tagartee amma ani jeetana taboodaa tana jechuudha akka gartee xalaaqni hiikaan irraa bu'u duuba warri gartee eega hiike booda deeffatu akkami deeffata kunilleen rakko akkatti deeffatu hin beeku فكينيا يخيتي بعد سدي أفرفات تديسه أبو جارتي ديتا كغل چاجا سيقله ولي خني أما تفابو دي ولي ديبين هي خي أدى ديبن أما تطرني غرتي ولي ديبين أبو جارتي ودي يافر جارتي ديسا نا ديبي ساجا نخايا دمي في ماري امبي قراني نخايا غمس ياي غمر غرم ياي رامبيو تولي مشكلة ركو قدو الطلاق الرجعية طلاق غرتي الرجاءة جاء ديفتو إذا طلق الزوج الزوجته جارتيسا ويتيخ جارسي بلفظ الطلاق سهيخ جاء ويتيخ طلاق نخون مو ايغا غرتي فودي اتيدا مبود يوتي تكت يويخ لما يويخ فكينيا تكت سيخ جيني برادمتي odoo isin iddaa keessa jirtu rajaatu jechuu qaba hiikee guyyaa 5 hiikee 7 2 7 sadiitti dhaqqabachuu danda'a rajaatu jaa rajaatuun inni jaartii isaa hiikee takkatti hiikee siikee jeeni biraa deemtee yookaan sadeenis siikee hojeenis tokko bu'a sadeenis siikee hojees tokko bu'a zamana Umar ibn Khattab zamana Rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi namni tokko jaartii sadeenis siikee hojeen دورك شريعتي دورك أتلعبون بكتاب الله وأنا بين أذوركم
رواية نسائيسا الباني سيقول ورقرين دايفة جين مو تنافو نمني توقو جارتي سديني سيغي چون دوركا زمن رسولا نمني توقو جارتي سديني سيغي وجين توقو رابوا زمن عمر زمن أبو بكريس توقو رابوا زمن عمر ابن خطاب مو نمني كاي دميسنان لا غراغروما لالت زمن رسولا صلوات ربي السلام عليه نمني جارتي يغو نتكات زمن أبو بكر نمني جارتي يغو نتكات نمني خلقوما غرتي واهيرا زمن واهيرا زمن علماء فقاتوني كان الدمات زمن كي يخانا مال جتاريت عمر بن الخطاب كان الدمان مال جيري صحابة ولك أبي وان جين يا بو جين نما غرتي جارتي سديني سيخ جين سدينو رابو يا جنو دواسا قرافي إرى ولي غلن صحابان جيچو إرى ولي غلني زمن عمر بن الخطاب كستور إيغا عمر غرتي أنغو غلقسي إيغا غرتي عمر بن الخطاب دوئي عثمان فرته بودا علماء مال جتري ندي تنو غرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوات ربي السلام عليه نمني سديني سيغي وجين توكو قرابوا مثلا دوبا غرتي وري كسي فتوى غوني جرما سديني تجارتي نما جارسي غرتي سديني سيغي وجين سدينو خطفا جاني فتوى غونيف امو راجي الرغارين راجيني خشيخ محمد ولو ورقا خدو ميكا ترادوبت ذخيرة العقبة غيزتي نمني توكو يو جارتي سادين سديني سيغي وجين توكو قفار رابوا زمن رسول رتي ديمنا حديث صحيح اكسي ديمنا جزاك الله تنافو جارتي سايخي رجاتو يچوف اودو غرتي ديني لمدت تندوفني اودو باتين غوتي ديني غاتي اتندوفني دفيدا قبچو قب رجاتو ديفچو قب رجاتو اسين جالچو شرطي لا رجاتو جي ومسن ديفتا رجاتو ينان قالوا ميسين تكسن امو رجاتو يتي قالوف رجاتو كزين نجي قالوف ولكن امو جدول لالتي من قدون يو اني خميدو تاتي جدول لالني ركوسا لالني ركو نساء يو غرتي شريان كاي يمتوف تاتين تلاف جدول لالن هايا رجاتو دوبا غرتي يو تديسيو خرجاتو جين تكتيخي خرجاتو جين يو إيسيو باتي لما سدي فاتيس ويتغان توكو عفاني نيخي لمي يايدوم هقو خنا دوبا رجاتو نيرتي انجرتو خوني نكاح هاريان ديبتي أبا نكاح هاريان ديبتي نكاح هاريان كيزي قرأتيو يو دران تكتيخ نكاح لما قفان ديبتي ويتابان هاريان نكاح قروف ماري هاريان نكاح قروف نكاح لمان ديبتي توكو عفاني راهو چيسي بكتن اسني اغلتو ركو قدو جرتو جبيس بكتن ديرو غوري غرا فردو جاكا سيجولت نما توكو جارتيخ سيخ جين رجاتو جيد ديفت رجاتو جيد ديفت غاف خانس ولو لن سيخ جيني خاتي ديمتي توكيچانا فياي باتي لما سديالتيس نا ديبي ساجي ديبي سو كميتا لما خوچيسي توكيچانا فيس ياي دومي نخا آريا ديبسن نخا آريا غورانيف نخا ميكان ديبتي توكو قفان ديبتي إيرو بكتنا غابو بدا يا ديرتين بكتنا بردا بكتنا بردا كجولوت بكتنا بري كجولوت خساراته نخا لما خوچيفته تو يو أبال لما ده نخا سيغو ده نخا توكو قفان سبيرتيس يو أتيارتي سيغيتن خوته حتى تنقى زوجا غيره تاتي تنافوا فتنبهوا لهذه المسألة مسألة أنتم مسألة خطر مسألة همتو دبي نخاقا نوريت تبت وكغرتي خبات إيقادا كجايبات إذن ديرتي وان بين تناف بينونة الصغرى جانين تكنا باينانتون بينونة الصغرى في كبرى جر تغرتي قودت الرادومة توفي حتى انجا جار سبرا يرمدو تنتاني في تغرتي نخاري عن ديفتن ادو غرتي ادبافتشون برباچسا يا جرخين دبين جبدو دبين غرتي تاكنا لانيمت اما اذا طلق الرجل زوجته طلاقا باينا طلاقا غوتو ترافت
جارتي قرتي ما قال ابن يسار رضي الله عنه أبليتي ساكن أبليتي ساخنيتي أبليتي جارسي والإنجراتني قابا كان أبليتين جارسا وجول دبدي سيخ جيني خاتي ورساني قلتي باتسا دي تيس نخال لما چي يايدو خانا باتسا دي بودا من قدو يرگي أبليس يابو ناقل چاجي روايان تو رواية بخاريت ناقل چاجي بكتنة آقام يدو سيما رقيفت وجلت واحدو أدى سيباسا ورّا قرتي دبرتين تكيرمتي قلتي افكرنو دندي سيمار كتابة جوتو قونا قرر كتابة قرتي دبرتين هيرمتي قلت سيبان افي افكرنتي افي بنما بكبوفتي تنكا قران روكوست تبينا كناتم اكا قرر قرتي رغوتي بقى مشاقان وغيس أرى أدى سيباسا دبين سنة كنتاني كچولو ناچا كاسا كچولوتي خانا دوبا رواية بخاريت وانجي أن ما قال ابن يسار نزلت هذه الآية جي آية نتن وإذا طلقتم النساء دبرتي ويتيفتن فبلغن يوغي أجلهن يرون يوغيس فلا تعدلوهن إن دوركنا دبرتي دنا أن ينكين أزواجهن جارس ثانية يرمون دوركنا تمتن تجارسي غرتي تكتيغي منتي نغا ورسانيت نغا لمي يايدوم ما قال ابن يسار وان جدوبا بلدي ديانين كنيجي وبلدي يخنيتين جارسي غرتي هيخي سيخي جيني منا دفت بعد سدي منا تيسي چل الراجي هنگا نغا لمي يايدوم خانا دوبا بعد سدي بودا يابو ناغل چاجي منگودو ارگت ناغل چاجي منگودو ارگنن منگودو اريدين بوي إسا خنيت تكنانيه كفره قده سنگوباني إيخي أنگا نخا ياي رادومو إيغته أمنا ديبسا جا انديبسو جيدت خانا دوبا ربين آيات خانا تبوس مالجي وإذا طلقتم النساء يابو دبرتي ويتيختن فبلغنا يوغي أجلهن أجل يوغي فلا تعدلوهن ندوركنا مش يونس قالوا فيته جارسينيس فيته جارتينيس فيته جيوني لين قالوا فيت ربنا أركه آية ما تبوس آية بوسه تما ما قليل خنيف نخاقو دي ديبسي في جين نخاقو دي ديبسي لا القابي كتنا فلا تعدلوهن جربين دوركنا أينكينا أزواجهن جارساني يرمو هاريت نخاقو دني خنن هيا يوم يونتون سيبا يغتات إفي يفكن نتيس لاجاني ما قل ما برباچ سره ما ربنا آية تبوس deemni kaa godhiif maa jaan miciyyoon tun heerumtee baateemi deemteetuma nama tokko bikka buufattee maan heerumin warri sayyibaaniif kan nu dandeeysi jettan eeysa qabdan daliil as-sayyibatu ahaqqu binafsihaa jaa Abu Haniifaan akkas jaa garuu Abu Haniifaan waan jee hadiisa gartee as-sayyibatu ahaqqu binafsihaa san Abu Haniifaa rahimahullah faqiiha aalima walaakin immoo achitti علماء الدو هركة دابت هركة قبن مال سيبان إفيف قرتي إفكن تتجتو إساق قبا أبو حنيفة إمو علماء الرقودان دور دابتن السيبة أحق بنفسها يجون إيرفيت تلالجت إسيتو حقت قبا أكا انت لدبراتي مت انت لدبرا إسينيس كانوا لالتو نما نجيا أبال للالاف إرفدن انت لدبرا مال جانين غربا غرتي أبلو إلما أبلو دي غرتي إفين سخان ناسيفتا يو إسين چل جتة تهي فيجر يو إسين دبتين فيدو يتة انفيتو درك إن كانوا ننجر سيبا مو أن إلما أبلو جالت دي أبا نخانا غدي سيته نخو مغل غدو ملي ديمته أبا ملي هيرمون دنديس خانخا غدو أبا يخا أبليس يخا دير يخا خاخو ودي غرتي سيبا داتي أكنا بيا ماري خرطي ماري من دقي شودا أكنا قرتي سيباني فيف كنتي كتاب نسان اندلقو دابي دبين سن انتاني دبين سن أجمد دابي هايا هي كان دوبا قرتي طلاقا نمني توقو يو جارتي ألفا قرا قبدو قران قوتو قران انتلا قران قوتو جارتي إسا ولولاني نيغيتين إسين أما إلا دلو دافو إسينو فين بيتو أراد التيمو أما دوديم تيمو مالي زاتمي رام بيتو
eenyunni Zubair ibn Awwam Zubair ibn Awwam fi jaartii wal dhabe garaan guutu jaartii isaa aboo wal dhabnaani aboo firraana hiikeetteen boo siike ka jeeti siike jeeni deemee ishaayii salaatee gisee ol deebi'u jaartiin deeyse dhalte alla wayna kasaarte maaliif annaani jaartii deeysii ulfa garaa qabu yoo hiiknaan yoo deeyse nikaan keessa deenuu kute namni fiigeen qabu nikaan keessa deenuu maa salama kaan jaartii hiikee beeyta awoo jaartii diyagaa dhalteetii deeyse nin deeffadhaa jee deeffata abba nikaa haareessii godhan malee maal biraa goota وهكذا بر تنا جنا بر أحكاما بيغو نمن چكسو نمن دقيفتو سيقلي أما كچولو سيقن نكملين تاني سببا كورونا خنان دفنه واجو فرد رقمنه مناچي آخي ساسي دوينا أكس ملين تاني بيتا سلاو چاكسي وزي سومن نيس دوفه كورونا تجيرا وما إلى ذلك أوف دبي دقيفتو وجولوت تبقو غرو سياسين تو إذن دوبا خيق غرتي زبير بن عوام مسجد ركعه صلاه كيزي دفو كنو ديسه الله يا رسول الله كمل نغوتي وركنا نغوتي نان ابوغاني خانسي سدينو غوتي لما دغرتي غافا دوجين لما غافا دوجين غرتي كدا سينجالا دا ولد ديبنا جيتي يسي دو بفا دوجين يو يسي سييمتي هيمتي يو سين يمين مرغسيتي اكاسي لما دي يسي دو بيسه اوغا سيجالا نا كنا مال سيغله دو بيسه اكاسيتي نخا غوديف ابان جچو نخا غوديفي ولد ديبيان اگرتي كدبين اگرتي هم تودا دبينم تو اگرتي تنافو ور اماس اوسو جارس قبدني بياباتني غرب يبراد يمتني جارس نخان جارس خيزني ودوسين رجرو هيرومتنيس خسارات خساره جايبه خسارام تو غيز جرتن ربي وجول دبو جرتن خغري نما تماوني مو جارس وسن نوراني سنتاني تناف ربي سبحانه وتعالى طلاق خنا هيكا تنا حركه ديرا خاي ربين لانه دبرتين يوسل حركسي تاتي تكا تكو غرتي فوده ون ربي سبحانه وتعالى حركه ديرا خايف حكمه عجائبات لالته خنتانه انتاني بوسن خبراي رمسلا غيا بوتو غرتي huccuu tottolfattee jijjiirtu sani jijjiirti idan rabbi subhanahu wa ta'ala fuudhee الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا جي ديرارك خايد وربي سبحانه وتعالى عجائب والله ديرارك خايد خصوصة تياد خنجرجر يويسين نيخ يتين اللي دابو جون لا لي يويسين غرتي دبين جبات تقوفا يكار رجع يسين سلا وصويسي أركا جراته أخيا عجائب قبضاوت بوان سيخي أنواني خفنا قودو فنجرتو تأماو كانت يونم نتوكو وانتا كتيمي جارسان نيغيتون خيونم نتوكو وانتا كغرتي تيمي جارسان نيغيتون وصوني خاني سياركا جناتي كم دچين تون غرغلتي بيسلا إيغا دچين تون غرغلتي تنافو جرخينيا أكاسي ربي غرتين وغرغارو دبين غرتي هيكا دبين غرتي طلاقا هدو همتو هدو خطر تنافو جرخينيا ربي عمري سنا ديريسو سومندينيس كونو سينو جرا جبادا ما شاء الله نمني غرين غرتي توباس نما غرتي اما دورا ارستانيس ان اللي يو زندارسه ديفمنا غودا افونا لله سلاو غاغيز سومني دوفي افونا لله ولين جنامي سيغله سومني دوفي افونا لله يا اندندنيو يوني سنارسس ديفمنا غودا باتي araramati bati nagayaan gartee taanii baadaa godhanii bati nagayaan soomanan tanagayaan kayrii caqasan tanagayaan quraana qaraan akkasi ilmaan keenyaa hoj jaartii hoj nagayaan gartee namu soomanu khagartee wal arses amma diifamo li goda wal arses amma diifamo li goda afoina lillahi tabargani beeyna dise soomani diyaat afoina والله والله عجائبة لكي
bishaaniin dhugaa beef bishaaniin dhugaa lakki dubbiin waan ajaa'ibaati beeytaa turre eega gartee amma afooyinaa eegallee kaanis dawwalee nagarre eenyumoo ana maal aboogaa afooyinaa lillaahi dhiifamaa boleessoo boo duraan waan feetanaan jettee ma afooyinaan jetta warri jawus ni jira immoo namni kun yoo gartee dawwalee aboo afooyinaa lillaahi isiniin jee irraa qeebala takka duuba inshallah dubbii gartee rahima wal ciruu kana aboo dubbii takka dubbii warra gartee Ameerikaa fi karaa gartee Kanaadaa fi Awurooppaa fi Awustiraaliyaa kana aboo rahima hedduu wal ciru jira rahimni wal galaafate biyya alaa kanatti rahimni sirri wal ciru jira amma dubbii rahimaa irraa hedduu gartee dubbachuun barbaachisa dubbiin rahimaa tun hedduu nama yaachifti yaa ikhwaani rahima kana gartee akka malee toopiika godhandeetiin dubbii rahimaa tanarraa dubbadha inshallah bi'inillah dubbiin rahimaa tun hedduu nama naasisti wallahi yaa ikhwaani haala hedduu sigalee kaachi jiru booyu jira kaas jiru booyu jira kabiyya jiru booyu jira rahimni kun wal ciree dirgim wal godhee daaraa wal godhe dubbiin rahimaa tun hanganuma gartee akkanatti gartee isin nu biran laafte laa akkas ta'uun qabdu sigalee dubbii rahimaa tanaan heddurraa dubbachuu fedha bi'idnillah boru gartee yoo rabbi jee sa'a gartee akkamma eegallee tanatti dubbii rahimaa heddurraa dubbachuu fedha bi'idnillah ya rabbi gartee umrii sinaa dheereysu jabaadhaa inshallah amantii teenya haa jabeessinu sigalee amantii teenyaafis adaleenu akkuma saba keenyaa dhaabbannutti amantii teenyaafis haa dhaabbannu amantii teenyaas haa jabeessinu sigalee saba keenyaas haa jabeessinu jara keenya akkasii rabbi umrii sinaa dheereysu balaan isin hin tuqin hamtuun isin hin tuqin rabbi gartee isinii fi koronaa gartee girdoo isin jidduu haa kaayu abshiru amma tasgabbooye namu tasgabbaa'e amma sigalee koronaan gunoo gartee qilleensarra za'a saddeettaa qilleensarra za'a maarreetaa aboo vaayirasummaan qilleensarra za'a moonni taa'uun jiru kama nama baareessanii nama gartee dirgim godhanii nama kana lubbuu asif fidanii fi amma namni tasgabbaa'e alhamdulillah maasha Allah abshiru jazaakumullahu khair jazaa barakallahu fiikum walid deebina gaa'ina geetta assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh